إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، ها هو شهر رمضان قد اضمحل هلاله وقوضت خيامه، فمن كان في شهره محسنا فليداوم على إحسانه. قال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. ومن كان مقصرا في رمضان فليبادر بالتوبة النصوح قبل أن يغلق الباب المفتوح. قال عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وليس للطاعة زمن محدود، فعبادة الله لا تنحصر في رمضان. قال بعض العلماء: بئس القوم لا يعرفون لله حقا إلا في رمضان، فإن الله لم يجعل لعمل المؤمن أجلا دون الموت. وليس المطلوب أن تكون بعد رمضان كما كنت فيه من الاجتهاد، بل أن تكون بعده خيرا مما قبله. وقليل ثابت خير من كثير منقطع. قال عليه الصلاة والسلام: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. وكان السلف الصالح يجتهدون في العمل في رمضان ثم يهتمون بعد ذلك بقبوله ويخافون من رده وحبوطه. قال عز وجل: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة. قالت عائشة رضي الله عنها: أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ قال عليه الصلاة والسلام: لا يا بنت الصديق، ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا تقبل منهم. قال بعض السلف: كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعون الله 6 أشهر أن يتقبله منهم. والحرص على قبول العمل أهم من العمل. قال علي رضي الله عنه: كونوا لقبول العمل أشد اهتماما منكم بالعمل، فإنه لن يقبل عمل إلا مع التقوى. قال عز وجل: إنما يتقبل الله من المتقين. والمؤمن الصادق يداوم على الطاعة بعد رمضان، لأن رب رمضان هو رب الشهور كلها. ولئن انتهى موسم رمضان فبين أيدينا مواسم متعددة وفرص متوالية. فالصلوات الخمس موسم يتكرر، ونهر جار عند باب كل مسلم يغتسل منه كل يوم 5 مرات يمحو الله بهن الخطايا. وقيام الليل هو موسم المتقين كل ليلة، فإن الله ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول: من يدعوني فأستجيب له. وصلاة الجمعة وساعة الإجابة موسم يتكرر كل أسبوع، فإن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. وتفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء، أي بغضاء. رواه مسلم. ومن علامات قبول شهر رمضان المداومة على الطاعات، فأتبعوا الحسنة بالحسنة تكن علامة على قبولها، وأتبعوا السيئة بالحسنة تكن كفارة لها. إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ويقول عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. قال ابن القيم رحمه الله:
من عقوبة السيئة السيئة بعدها، ومن ثواب الحسنة الحسنة بعدها. ومن الحسنات التي تفعل بعد رمضان صيام 6 من شوال. صيام 6 من شوال. يقول عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. قال العلماء: إنما كان ذلك كصيام الدهر لأن الحسنة ب10 أمثالها، فصيام رمضان ب10 أشهر، وصيام 6 أيام بشهرين، فذلك صيام السنة. وصيام 6 بعد رمضان كصلاة النافلة بعد الفريضة، فهي تجبر ما حصل في رمضان من خلل ونقص، فإن الفرائض تكمل بالنوافل يوم القيامة. ويجوز صيام 6 من شوال، ويجوز صيام 6 من شوال في أول الشهر أو وسطه أو آخره، متتابعة أو متفرقة. ومن كان عليه قضاء من رمضان قدم القضاء على 6 ثم صامها بعد ذلك، لأن إبراء الذمة من الواجب أولى من فعل المندوب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، صيام 6 من شوال من شكر الله الذي أعانه على إتمام رمضان، فاثبتوا على الطاعة وواظبوا على العبادة، واعلموا أن أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل، واحذروا التفريط من الواجبات والوقوع في المحرمات، فرب رمضان هو رب الدهر كله. قال عز وجل: فاستقم كما أمرت. واذكروا بانقضاء الشهر انقضاء أعماركم، فاذكروا بانقضاء الشهر انقضاء أعماركم، فما حياة أحدنا إلا أيام فتنتهي. قال الحسن البصري رحمه الله: ابن آدم إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك. عباد الله، لا تودعوا رمضان، بل اصطحبوا معكم إلى باقي عامكم، فرمضان ليس شهرا فقط بل أسلوب حياة، فالصوم لا ينتهي، والقرآن لا يهجر، والنوافل لا تترك، والمؤمن لا ينقطع عن العمل حتى يأتيه الأجل، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واحمي حوزة الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفق ولي أمرنا وولي عهد لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.